بعدهم يا خي شرط الظلم. السادة ذولا الطيب عدهم، وحق اللي بضل حنبت بسمار، الما عد رفاقه يشوف بس مرنا والنضيج بالخوان، بس مر عليك تهون والله اكبر قضيه. المضيف بلا اساس يطيح لو شيده وبنيانه، والفلاح تعبه يضيع ذا يحترق بستانه. الشعر لو ما يصيغ الساد ما بسلذ بالحال، وعان الرجل ما يسواش لو يقطع بخوانه. من الله طلبتك يتخيط عيوب، رضت عنك عمامك سوتك مندوب، رضت عنك عمامك سوتك صياح. اوقف يا راس الطلابة والحجش محلاه، وذاك لواء احمد الحارب داعش بيوم صار زمان. لواء احمد يقول هلا بكل من يزامط والزماط اشكال، ويندم على روح اليوم بين العال. يا سعدون يا محمود ما شفنا العواصف هزت الهجمات، وخليل العارك عمامه بيوم صار زماط. طردها بزود هذا وحير العدوان، هذا يصل ينمر يا راعي الزاد، يلي بالحكي فنان عظم هدهد صعب ملقاك يا معلى على الجروان. والسيد اول ما نعدك من نعد الناس، الياسر المخلبص تحله ومنه تطلع راس، شي كاسب عمامه ورافع النوماس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.